سواش اول ما شافك حبك. ايه؟ علق الا بدنا نلاقيها. يا اخي شلون بدنا نلاقيها؟ بودروم بالصيف فيها مليون شخص، بدنا ندور على ابره بتل التبن. قلت له انا ما دخلني، فتلنا البارات واحد واحد، بندور بهاد وبنشوف بهداك. نادية كانت وقتها؟ لا ما كنا نطلع بهديك الايام، ما كنا لسه بنعرف بعض. انتو جداد بالعلاقة؟ ما بننعد جداد كتير. قديش صار لكم؟ بدك تقولي سنة. سنة وشهر و8 ايام. اوه. جيم، برافو يا صديقي. بيقولوا النسوان بس هن اللي بيحفظوا هيك تواريخ. بس انا بعرف يا رفيقي. على مين عم تلمح انت؟ عليكي. باخر لحظة تذكرتي ذكرى سنتنا الاولى. لا مو هيك، عم تفتري علي جيم. وعنا، بس انا متذكر، لا تهتم. بس نحن ما صار عنا تاريخ. برأيي فيه حتى أكثر من واحد. ها سيفجي، مساء الخير، الله يهنيكم. تعالي عدي. أهلين مدام سيفجي، تفضلي عدي. معلش ما بدي ازعجكم. العفو ما في ازعاج، تفضلي. تعي تعي. تفضلي تفضلي. هدول ما كانوا عم يتخانقوا هداك اليوم؟ ايه معناها تصالحوا. مو كنتي بدك تخربيها بيناتهم؟ قديش هو مجنون، بحبها للمرأة وبيفتح لي مجال بنفس الوقت. شو بتشربي؟ أنا باخذ البيت. ماشي. أصلان تعال شوي. ما بتغير مشروب.